السلام عليكم. دونك نعتذر في الفيديو السابق تقطع لي. راح نكملوا مع بعض ما تبقى من درس بوان فيكس. اذا هذه لا بارتي دوزيام. وصلنا je pense ici dans le troisième point, troisième remarque اللي هي في la page 98. إذا عنا قلنا dans la pratique, il faut d'abord déterminer l'intervalle sur lequel la fonction phi est contractante, si elle l'est, puis éventuellement le réduire pour que phi de AB inclus dans AB. وش يقصد هنا؟ Comme vous savez, في théorème تاع l'existence unicitaire, on a deux conditions. اللي هي phi لازم تكون contractante وباللي phi de AB لازم يكون inclus في AB. دونك قبل ما نبدا انايا في الحسابات تاعي باش نلقى لا راسين اللي هي x1 plus 1 يساوي phi de x1 ونمدلو x صفر etc. لازم في هذيك تاعي اللي راح نبدا نخدم بها نتاكد بلي راي كونتراكتونت. دونك ونحدد المجال اللي تكون فيه في تاعي كونتراكتونت، ومن بعد هذاك المجال نزيد نصغرو بحيث تكون في دو ابي انكلو في الابي، لاني قادره نلقانا في راي كونتراكتونت على المجال 0.5 بصح في دو 0.5 ماهيش انكلو في 0.5. اذا نزيد نشوفو كتاه في دو ابي يكون انكلو في الابي، مثلا نزيد نصغر الانترفال لواحد 2. داكوغ، وفي دو واحد 2 نلقاه انكلو في واحد 2. دونك هذا هو المجال اللي نحوس عليه على لا راسين تاعي. داكوغ. ابري كاتريام بوين قالنا لينيغاليتي 8-3 هادي اللي لقيناها وبرهناها كيفاش جات الفا ناقص x1 اقل من او يساوي etc. nous permet d'estimer le nombre suffisant d'itérations pour approcher alpha avec une précision epsilon donnée. Il suffira de prendre n égale هاد العبارة. donc هاد l'inégalité 8-3 تسمح لي اني نحدد le nombre d'itérations اللي نحتاجو pour approcher la solution. Bien sûr, il faut que يمد لي un epsilon, l'ordre de précision اللي حابني نوصل ليه، والكا هذا سي la constante تاع la contraction. داكوغ، كي نلقانا في تاعي راي كونتراكتونت راح نلقى الكا وشي هو، يا اما المهم كا راهو عدد نقدر نلقاه. داكوغ، زائد واحد هذه كيفاش نقدر نلقى le nombre d'itérations suffisant pour approcher la solution exacte. Après, cinquième remarque, اللي هي في la page 99, en pratique, on arrête le processus x1 plus 1 يساوي phi de x1 si l'erreur relative الخطأ النسبي x1 plus 1 ناقص x1 على x1 plus 1 أقل من epsilon، où epsilon est la précision relative ou si l'erreur absolue، ولا bien sûr si l'erreur absolue تاعي x1 plus 1 ناقص x1 أقل من epsilon. هذه تعرفوها. وعلاه مدلي هاد لا ريمارك لانه صعيبه بزاف ان نوصلوا ولا نشرشي على ولا نثبت باللي اون فونكسيون اي كونتراكتونت، صعيبه بزاف. دونك او ليو ما نروح نثبت باللي راي كونتراكتونت ونلقى الكا، il suffit في chaque itération نحسب x1 plus 1 ناقص x1 ونشوفوا اسكو اقل من epsilon ولا لا. داكوغ. وباه نعوض لا كونتراكسيتي اللي قلت لكم عليها. دونك قلنا puisque la contractité صعيبة اني نلقاها، لازم نلجأ une autre condition اللي هي تكون مكافئة لا définition تاع la contraction. d'accord. اذا وش هي؟ قلنا proposition soit phi une fonction dérivable sur AB inclus dans AB si phi prime de x أقل من k quel que soit x ينتمي ل AB alors phi est k lipschitzienne sur AB. donc la condition اللي مكافئة لا كونتراكسيتي انه في بريم دو اكس تكون اقل من كا، وكا لازم يكون اقل من واحد لانه لا كونتراكسيون تكافئ انه كا لازم يكون اقل من واحد. داكوغ. دونك او ليو ما نروح نثبت باللي
في تاعي راي كونتراكتونت، نثبت فقط بلي في بريم دو اكس نحسب لا ديريفي ونشوف لو ماكس تاعها بلا فالور ابسولو اسكو اقل من واحد ولا لا. داكوغ. من جات هادي بالتيورام دي زاكرواسمون فيني، عندي في دو y ناقص في دو x بالتيورام دي زاكرواسمون فيني راهو يساوي في بريم دو بسي في y ناقص x وين كسي ينتمي لانترفال x y. صح ولا لا؟ دونك بلا فالور ابسولو عندي في دو y ناقص في دو x راهي تساوي في بريم دو بسي في y ناقص x و باردون حطينا حط هادي راهي اقل من ك في y ناقص x تل كو الكا هذا لو ماكس تاع في بريم دو بسي يكون اقل من واحد. داكوغ. عوضنا في بريم دو كسي بالكا. داكوغ. لو ماكس بصح. اذا الديفينيسيون تاع لا كونتراكسيون راهي مكافئه اني نثبت بلي لو ماكس تاع في بريم دو اكس راهو اقل من واحد فقط. maintenant هذا دي بروبوزيسيون تعرفوه من البروميير اني. دونك هاد لا بروبوزيسيون وهاد لي دو بوين تعرفوه من البروميير اني، يسوفي تفكروهم برك لانهم يعاونوكم في حساب لو ماكس تاع في بريم. من بعد درنا بروبوزيسيون قالنا soit في une fonction continue au voisinage de alpha tel que phi de alpha égale alpha. قالنا si phi prime de alpha أقل من واحد alors il existe un intervalle AB contenant alpha pour lequel la suite xn définie par 8 converge vers alpha quel que soit x0 ينتمي ل AB. دونك واش يقصد بلا بروبوزيسيون هذه؟ ندير ملخص باش الفيديو يكون قصير. كي نحسب لو ماكس تاع في بريم تاعي، باردون وين شفناها؟ هاي ليك. كي نحسب لو ماكس هذا تاع في بريم ونلقاه اقل من واحد معناتها لا سويت تاعي اكس ان راهي تكونفيرجي فيغ نقطه صامده الفا. داكوغ. كي نحسب لو ماكس تاعي بلا فالور ابسولو تاع في بريمه مش في لو ماكس تاع في بريم ونلقاه اقل من واحد، باردون نسيت ما قلت لكمش ولا سي بون هادي درناه. اذا قلنا كي نحسب لو ماكس تاع في بريم دو اكس نلقاه اقل من واحد معناتها لا سويت تاعي هذيك تاع اكس صفر دوني اكس ان بلس ان يساوي في دو اكس ان راهي تكونفيرجي فيغ لو بوين فيكس الفا نقطه صامده. لكن حسبت لو ماكس لقيته اكبر تماما من الواحد معناتها لا سويت تاعي راهي ديفيرجي ما تروح ليش فيغ لا سوليسيون. دونك il faut pas utiliser le phi تاعي اللي لقيتو. داكوغ. بيسك في الديبيو كي بدينا اخي قلنا كاين بليزيور فورم تاع في، كاين اللي ينقل اكس، كاين ينقل اكس مربع، كاين يزيد وينقص اكس للطرفين، كاين بليزيور ميثود باش نحسب في كاين بليزيور فورم باردون باش للفي هذيك. دونك قبل ما نبدا لازم نروح نفيريفي اسكو في تحقق لي كونديسيون تاع تيورام ولا لا. لي كونديسيون تاع تيورام واش هي؟ في تاعي لازم تكون كونتراكتونت وقلنا باللي الكونتراكتونت صعيب اني نثبتها. دونك نروح نحسب في بريم دو اكس بعد ندير لو ماكس تاعها اونتر فالور ابسولو لقيتو اقل من واحد معناتها لا ميثود تاعي تكونفيرجي نخدم بها عادي. دونك نمد اكس صفر كلكو سوا اكس صفر هذا. داكوغ. مهم يكون ينتمي للانترفال ا بي. باردون قبل صح نفيريفي بلي في بريم اونتر فالور ابسولو راهي اقل من واحد ونفيريفي بلي في دو ا بي انكلو في الا بي. دونك مثلا انا مدلكم انترفال واحد اتنين. داكوغ. تروحوا تشوفوا في دو واحد اتنين تاع الانترفال هذا اسكو انكلو في واحد اتنين ولا لا. لقيتوه انكلو نكمل في هذه، ما لقيتوهش انكلو ما نقدرش نكمل بها. دونك عندي دو كونديسيون لا كونتراكسيون وفي دو ا بي انكلو في الا بي. داكوغ. مش راح نقول قلنا في بريم دو اكس لقيناها لو ماكس اقل من واحد معناتها لا ميثود تاعي اي كونفيرجونت ونسمي لو بوين فيكس تاعي هذا اتراكتيف جاذب. وكنت تكون في بريم دو اكس اكبر من واحد نسمي لو بوين فيكس تاعي ريبولسيف طارد. داكوغ. هاي ليك مثال جيومتريك ومدها لنا في الكور مش واضحه برك الرسمه بالفيديو. هاي ليك عندي في تاعي
التقاطع تاعها مع المستقيم هذا اللي تكون فيه الفواصل تساوي تراتيب. نسناها تولي كلير. داكوغ. دونك هاي نقطة تقاطع سميتها ألفا. هذا هو لا راسين تاعي تاع اف دو اكس يساوي صفر ولا في دو اكس يساوي اكس. داكوغ. لأنه قلت لكم في الأول في دو اكس يساوي اكس هي مكافئة لاف دو اكس يساوي الصفر. إذا نهز مهما كان لو بوين دو ديبار تاعي اكس صفر، راني بعدت خلاه على ألفا، صح ولا لا؟ قلنا البوين فيكس واش يدير؟ يحكم اكس صفر، يروح يجبد ليماج تاعها في الفي، ومن بعد يدير لها اسقاط افقي على المحور اكس يساوي ايغريك هذا، ونزيد ندير له اسقاط على محور الفواصل، هذا هو اكس 1. اكس 1 نزيد نروح نشوف ليماج تاعها في وندير لها اسقاط افقي على اكس يساوي ايغريك. هاي ليك اكس 2. راكم تشوفوا قاعدين نقربوا الالفا، دونك هنا نستنتج بلي في بريم دو اكس راهي اقل من واحد. داكوغ. وهذا لو بوين فيكس نسميه جاذب، اتراكتيف، اتير، يجذب. داكوغ. يجذب لا سوليسيون ابروشي. هاوليك ان تيب تاع ريبولسيف، طارد. هاي عندنا الرسمه تاع في دو اكس، عندنا اكس يساوي ايغريك، دونك يتقاطعوا هنا. هاوليك الفا، بورتون قربت له الاكس صفر، قربت له واش اسمها لو بوين دو ديبار هذاك اللي مدهولو اكس صفر. قلنا لا ميثود دو بوين فيكس، نروح ندير اسقاط على الفي دو اكس ومن بعد اسقاط افقي على اكس يساوي ايغريك، ومن بعد ندير اسقاط عمودي في محور الفواصل اكس 1 او بعد، ماركيتو بلي بعد. بعد اكس 1 نزيد ندير لها ليماج تاعها في دو اكس افقي على اكس يساوي ايغريك عمودي على محور الفواصل، هاوليك اكس 2 زاد بعد. دونك هذا بوين فيكس ريبولسيف، طارد. داكوغ. هذا مكان. دونك اذا لقيت في بريم تاعي اكبر من واحد، اذا لقيت في بريم تاعي اكبر من واحد ديريكتومون ما نخدمش بالفي هذيك، وما كلاه نروح نحسب في دو ا بي انكلو في الا بي. داكوغ. ما نخدمش بها لانها ديفيرجي، راح تبعدني على البوين فيكس. لكن لقيتها اقل من واحد معناتها راهي تكونفيرجي، نخدم بها. دونك هذا ايتود دو كالكو كا تقدروا تقراوها وحدكم، جوست حسابات وقاعد يفيريفي في لي كونديسيون تاع التيوريم. هذه هاني كنت نشرح لكم فيها، قلت لكم ما تبانش مليح. هذه تاع بوين فيكس اتراكتيف، جاذب. وهنا مدلكم دو زيكزامبل على ريبولسيف تاع طارد. داكوغ. هذا ما كان له تقراوها، اوردر دو كونفيرجنس دو ميثود ايتيراتيف ما كان له تقراوها. دونك صفحه 101 و 102 ما كان له تقراوها، مش داخله في البروغرام. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا ميثود، واني درت لكم تمارين على توت لي ميثود تاع لا ريزوليسيون دي ايكواسيون نون لينيير. حطيت لكم الحلول في الموقع تاع ليكول. جيسبر اي كيستيون عندكم تطرحوها لي، ماذا بكم تقراو دركا باش كي تدخلوا ان شاء الله، لا دخلنا ان شاء الله في اوت، تلقاو رواحكم واجدين، يعني تسقسيوني اسئله تعليه ليه ما نضطرش نشرح كلش. داكوغ. لانه راح نقراو فتره قصيره وديروا الامتحانات، والبروغرام راكم شفتوه طويل وكاين تي بي و تي دي كور، ماذا بكم تنحيو عليكم ماتنون. دونك فوالا هذا مكان. بون كوراج. الفيديو القادم ان شاء الله.